انا ولدي ينزف يسحفوا فيه في باب سعدون ينزف وفي شرنيكول، وهي تقول لي ما امان مدام بشويه ما سمعه الكوليج. صدقني ماني فاهم شيء، ماني فاهم حتى شيء. الكوليج حتى واحد ما هز تليفون وقال لي ادم وينه؟ شنو احوال ادم؟ ادم لاباس؟ ماني فاهم حتى شيء. انا ام الطفله يا خويا، راي هذيا قداش تفاعلوا مع ادم، قداش كلموني عباد ما نعرفهمش، قداش حسوا بوجيعتي ناس. ام الطفله قاعده انا وياها فرد نستناو باش ندخلوا للمندوبه، قاعده انا وياها هكا مين با خزرت لي وقالت لي شنو احوال ادم. ماني فاهم حتى شيء. شكون اللي قاعد يلعب؟ شكون اللي عنده المصلحه الاولانيه باش يلعب؟ مشيت لهم عطوني ورقه نتاع سيرونس ما فهمونيش، اما دير لي اللي هما مبدلين فيها الاقوال، تو نجيبها لك، مبدلين فيها الاقوال اللي ولدي فك الليله الحاده وضرب روحه على وجه الخطا. تعرف شنو اللي غاديكا؟ قالوا لهم طفل 12 سنه ينزف قدامنا وانت تقول لنا سمعه الكوليج. سامحنا البارح. وين الرقابه؟ وين المسؤولين؟ كيفاش تلامذة وحدهم؟ كيفاش يتعاركوا ولا يفدلكوا ولا بكيتير بحاجه مخطره؟ مشينا لما طلبتنا مندوبيه حمايه الطفوله تاع تونس واحد، قالت لنا لا راهو هما صغار معنا ما نعملوا لهم. حتى شوفير يهز في التلامذة قال لك انا الممثل القانوني نتاعهم، طلع شوفير. انت كأم ترى ولدك هكاك بعثته يقرا 8 نتاع الصباح يروح لك هكاك ب 25 غرزه، معقوله معناها هكايا؟ شكون الام اللي تستحمل هكايا؟ راني تشويت، راني من الصدمه لا عارفه نبكي، راني كل يوم قسما بالله قسما بالله قسما بالله كل يوم نقول راني انا في كشمار مانيش مصدقه. عسلامة ومرحبا بكم في حلقه جديده من برنامج اسر. اليوم مش كيما العاده، خرجنا من البلاتو، استقبلنا خونا نصر الدين بو الطفل المزيان آدم اللي وقع الاعتداء عليه بالعنف في المدرسة. مرحبا بك. مرحبا بكم انتم ومرحبا بك انت، بارك الله فيكم. ايش صار؟ اللي صار كما العادة أنا نخدم ميكانسيان، عندي 4 صغار كما كل صباح كل واحد نحطه في البوست نتاعو. ادم نهار الجمعة نهار 24 افريل هزيناه كيف كل مرة كيما كل يوم الصباح يوصلوا بوه حتىش للكوليج، وصلوا بوه للكوليج 8 أو 36 دقيقة يطلبوه الكوليج يقولوا له مسيو اجا بحذانا راهو ولدك تضرب. مشيت بحذاهم، تفضل بحذايا السلام، في بالي حكايه فارغه عاركه تلامذه اكسكليو ما تخليش نسى حاجه ما نعرفش. مشى بوه يجري باش يشوف، قال لهم ولدي وين شنية الضربه؟ قالوا له ضربه صغيره على وجه الخطا. شنو ضربوه في وجهه، ضربوه في بالي هكا عملت بونيا عصا شنو كيفاش؟ قالت لي ليه راهو بسكينه. شنو سكينه؟ قلت له كيفاش؟ خرج ديريكت ما حكيتش مع حتى واحد. وين ولدي؟ قالوا في سبيطار الصغار. يخلط بوه الباب سعدون باش يتاكد من الحكايه، مازال وقتها ما كلمنيش باش يتاكد من الحكايه ويشوف. وصل الباب سعدون كلمني ديريكت 9 ودرج، قال لي اجي راه ولدك ضربوه في وجهه في الكوليج. مشيت نلقى ولدي، شفت الضربه دخلت بعضي ما عادش توا داخل بعضي انا توا مانيش عارف حتى الكلام شنو باش نتكلم فيه، ما داخل بعضي بالرسمي لو دخلوا فينا معناها دخلنا في حيط، معناها حتى الكلام انا ما واحد دخل بعضه. نقل قايمه عامه، كلمت امه شنو معناها ايش يعمل هو لهنا. شفت الضربه تعمل القائمه العامه هذا، كلمت امه تعمل ضربه خفيفه ليه ما فيها شيء. شفت الضربه مخي يخف انا ايش يعمل هو لهنا. شنو نعملوا تو؟ هو نزلوا الكلينيك وما نعرفش شنو يودي يسعفوا لي ولدي شنو مالاش يعمل هو لهنا. نخرج هنا من الخدمه نجري ناخذ تاكسي ونطلع الباب سعدون. تعرضني ديريكت انا داخله كي في باب سعدون نفركس، عرضتني وين هما في بيت هكا في الارجونس، عرضتني السيرفيون جينيرال. قالت لي مدام كي شفت حالتك، قالت لي مدام ما تفجعش راهي ضربه خفيفه على وجه الخطا. وقعدت تقول لي انا نقول لها ولدي وين، وهي تقول لي راهي ضربه خفيفه على وجه الخطا، راهي ضربه خفيفه على وجه الخطا. قلت لها به الطبيب خارج جايب لي ليتر خاطر هما صاي شافوه، هما قبلنا، هما هزتوا الحمايه قبلنا ووصلوا قبلنا غاديكا، معناها ديجا شافوه حاولوا كالدم وكالنزيف وذاك الكل وعملوا له فاسمه باش يقف شويه النزيف لو طون اللي احنا خاطر هما كتبوا ليتر باش يهزوه لشرنيكول.
ليتر إيرجون خاطر يستحق عملية جراحية فورية في شرنيكول في قسم الجراحة والتجميل. هزولك الشرنيكول، استنى الليتر، استنى التحليل، اعطيني ولدي خلينا نسعفوا. اعطوني الليتر. كي شافها هو الطبيب تقول لي راهي هيا نهزوه، راهي ضربه خفيفه، هيا ديريكت تو نمشيو احنا نهزوه للكلينيك ومش لازم السبيطارات ومش لازم الواحد. وقف الطبيب في الباب، مدام قال لي لا ليتر كتبتها لك الشرنيكول اذا كان انت تحب تضمن ولدك خاطر تضرب وكل شيء، وسامحني مدام راني اجا صور ولدك قبل ما تهزوه من هنا. دخلت انا باش نصور ادم، هو عمل لي البونسمون هكاكا وانا ما بالحق ما قعدتش، دخت خذاو هما صوروا، خذاو تليفوني صوروا ادم، صوروا له البلاصه نتاعو. قال لي راهي مادام ماهيش بلاصه سهله، هزيناه ديريكت بالوسائل نتاعنا الخاصه نجريو بيه، هزيناه لشرنيكول يرحم والديه من الاطار الطبي، معناها ديريكت لقفوه ديريكت طلعوه للبلوك وعملوا له العمليه نتاعو. ما مشينا وين باش نهزو، تشوف الضربه قلت يلزمني نحطه تحت معناتها يدي امينه، معناتها لي ربي سبحانه بعث لي طبيبه من كيلو وليد الحليل هكا معناها عندنا الحمد لله يرحم والديه الحمد لله عندنا بالرسمي، عندنا نعاودها ديما نعاود فيها ديما، والله هذيك هي الفرحه الكبيره معناها. ارتحت على ربي، قلت على ربي معناها شو قاموا باللازم ودخلوا البلوك 3-4 سوايع، بيت غادي ليله روحت بيه معناها. سلام، انا ادم عمري 12 سنه، نقرا 7 اساسي. فقت صباح مشيت الكوليج 8:15 بالضبط حياة العلم. طلعت الكلاس، هما يجريو باش يختاروا كل بلاصه هذيك الطاوله اللي باش يقعدوا فيها. طلعت نلقى طفله كي حطت كرتبتها وجبدت كيتور من كرتبتها وتخوف بيه في طفل، شطحت هكا عملت هكا بدات تشطح هكا، وبعديك حطته له هكا تعمل له نخوفك نقتلك تو نقتلك. هو الطفل تربث خاطر هو ضعيف وذي خارجه من هنا ضعيف على الاخر. الطفل تربث فكولها من هنا، هي دم عملت هكا وفكولها جبدهولها ودار لي انا نعرفش كيفاش انا ناحيه طابليت وصلت لهنا، هي بالفلس ناحيه فوصلت لهوني ماني باخر. انا في الصباح ما حبيتش نروح نعمل هكا، نحيتها انا عملت لها هكا ونحيتها. طفل يدور وانا عملت هكا مديت وجهي ويدور ويعمل لي هكا، يعني ما حسيت عمل لي هكايا، عمل لي هكا وانا ما فقتش بها الضربه. كي عملت هكايا عملت هكا شفت الدم في يدي والطفله عيطت بعديك هبطت كي نترهوج انا في الكلوار كي باش نطيح صاير عينيا ظلامت على الاخر، عينيا ظلامت. هبطت الدروج الاول الدروج الثاني، في نص الدروج الثالث عرضني عساس هكا عملني وهزني دخلنا للاداره حطني على الكرسي. وبعديك فما بروفت سبور نظفت لي وجهي، يعني عملت لي باك المعاقم ونظفت لي وجهي. بعديك هزت لي كلموا لامبيلونس هزوني فحسوا فقط لقى الطبة دايرة بيا كاو. هنا السؤال اللي قاعد يلعب في مخي وانتي تحكي لي، المدرس نتاعهم وين في هذا الكل؟ هذاك هو اللي مدوخ، مش انا بدي مدوخني. والتلامذة اش يعملوا وحدهم في القسم؟ هذاك والكيتور اش يعمل في القسم؟ هذاك هو نقطة الاستفهام، وين الرقابة، وين المسؤولين، كيفاش تلامذة وحدهم كيفاش يتعاركوا ولا يفدلكوا ولا بكيتير بحاجة مخطرة، معناتها كيتير لو حتى ممنوع في القسم انا نخدم به الكيتير، حاجة حادة معناتها حاجة ما ضربتها سلاح ابيض، حاجة ضربتها متى نخدم به انا معناتها ما تلوحش حتى بالخدمة تعرف كيفاش تخدم به، معناتها موذي ما حاجة ريسك على الاخر. كيفاش في دين ولاد صغار هكاك يتلاوح والله اعلم. وين المسؤوله، وينهم المدارس، وينهم الاساتذه، وينهم القايمين، وينهم المسؤولين، وينهم اللي عشوا، ما نعرفش كيفاش. هذا هو اللي صار بالضبط. ولا فما حتى شيء خلطوا علينا هما للواحد، حتى كي طلبوا علينا الطبيبه بعتالي اللي عملت هي تقول لي هيك باش نعمر لك ويني لاسيرونس نتاعك، ولا قالت لي ما هو حادث صار في المكتب. قلت لها حادث صار في المكتب. قالت لي ويني لاسيرونس وهما في الكوليج جماعه الكوليج تقول لي ها هو لاسيرونس، ومن بعد تعمل هكا وترجعها في ساكها
واحنا وقتها مانيش مركزين معاها ومانيش فاهمين. علاش مانيش فاهمين؟ خاطر هي مش ما قالتش الحقيقه في الاسيرونس. لحد الان معناها مانيش فاهم حتى شيء، صدقني ماني فاهم شيء، ماني فاهم حتى شيء. راهو حق ادم باش يذيع. علاش باش يذيع؟ خاطر انا في الثلاثة ايام هذوما اللي شفتهم برشا حاجات. ساعه اول حاجه باش نحكي بكل صراحه وباش نحكي اللي صار الكل. اول حاجه في كي هزيناه الباب سعدون قالوا لهم بربي خلينا نهزوه ما يسالش من غير ما تكتبوا لنا الليتر. هذوما جماعه الكوليج من غير ما تكتبوا لنا الليتر الشرنيكول، ومش لازم شرنيكول، تو نهزوه احنا للكلينيك ديريكت. طبيبه يرحم والديها اللي في باب سعدون قالت لي لا، انا نعطيك ليتر مادام راهي حق ولدك في رقبتك انت ومسؤوليه ولدك في رقبتك انت. شديت صحيح انا وبوه قلنا لا مادام عطاونا مهما يكون هو سبيطار صغار وهما طب بتاع صغار معناه باش يحسوا اللي حسيته انا. راهي امه راهو بو الطبيب ولا الطبيبه. علاش؟ قلت لها علاش بنت يا جور معناها شو معناها نحمد ربي؟ قالت لي مادام توا ربع ساعه قبل الوقت هذايا، ربع ساعه قبل توا، ربع ساعه قالت لي قبل توا كانت كيما نقولوا احنا معناها نقاشات كبيره برشا في بيرو سيرفايون على اللي هو السيرفايون قال حسب كلامهم هما اللي هو الماكس نورمالمون من 15 يوم. قتلوا لي انا اللي معناها هي اللي عملت هما اللي يعرفوا لي ديغا شنو. قتلوا 21 جور اي بلوس نورمالمون على خاطر ما يكونش راهو حقك الطفل باش يذيع. علاش؟ خاطر انتوما معناها صارت شنو اللي صارت معناتها اتصالات. اليوم ولينا نلعبوا بحياة طفل، بحياة طفل نلعبوا. انا هذا الشيء مالغري صار الشعارات عليا المرفوعة الكل وقدامي، صار عليا وقدامي، صار عليا وقدامي. معناه نحكي لكم قسما بالله في حقيقة صارت قدامي. خديت سيرتيفيكا نتاع ولدي و20 يا جور تحولوا الوزارة مندوبية التربية والتعليم. شكون اللي قاعد يلعب في اللعبة ذي الكل؟ الطفل كان باش يموت. شكون اللي قاعد يلعب؟ شكون اللي عنده المصلحة الأولانية باش يلعب؟ اللي هو الكوليج. أنا ولدي ينزف يسحفوا فيه في باب سعدون ينزف وفي شرنيكول وهي تقول لي ما امان مادام بشويه سمعه الكوليج. معناتها ولدك كان جات الضربه في بلاصه اخرى يموت ونحن نحكيو على سمعه الكوليج. تعرف شنو اللي غاديك؟ قالوا لهم طفل 12 سنه ينزف قدامنا وانت تقول لنا سمعه الكوليج. سامحنا البر، سامحنا البر. شنو باش نزيد نحكي لك؟ مشينا للمندوبيه قلت لك نتاع وزاره التربيه يرحم والديهم تفاعلوا معنا ويسرعوا في الدوسي وكل شيء ويبعثوا في الواحد. مشينا ما طلبتنا مندوبيه حمايه الطفوله تاع تونس واحد، قالت لنا لا راهو هما صغار معنا ما نعملوا لهم. كان تحب هز ولدك بعتي لي ذيك قالت لنا هز ولدك للرازي. قلنا لهم احنا وليدنا المندوبه هذه مش هي اللي هي معناها في تونس واحد ما نعرفش اسكو هي مندوبه تقصد بها هي معناها بي دي جي ولا ما نعرفش ما نجمش باش ما نغلطش معناها فهمتني. اللي مسؤوله اللي استقبلت معناتها انت ولدك محلول من فوق اللوطه وجهه وتقول لك صغار منها معنا ما نعملوا له. قالت لك مازالوا ما وصلوش 13 سنه وقت اللي الطفل يضرب ولدي من عام 2013. باهي هذه حاجه. قالت لي لا كي قلت لها انا راه من 2013 عمره 13 سنه. قالت لي لا مادام مازلت بالشهره معناها مازال كيما نقولوا في ماي ولا هو جوان يعمل 13 سنه. اولياءهم انا ام الطفله يا خويا راهي هذيا قداش تفاعلوا مع ادم، قداش كلموني عباد ما نعرفهمش، قداش حسوا بوجيعتي ناس. ام الطفله قاعده انا وياها فرد نستناو باش ندخلوا للمندوبه قاعده انا وياها هكا ميم با خزرت لي وقالت لي شنو نحول ادم، ما قالتليش شنو نحول ولدك. نتحمل مسؤوليه للمسؤولين. اول الساعه المدرسه اللي يقرا فيها المسؤولين وما نعرفش انا وزاره التربيه والمندوبيه المسؤولين ما نعرفش شكون انا بالضبط. المسؤولين وزاره التربيه المسؤولين اللي عندهم اي واحد مسؤول يتحمل مسؤوليته. انا شنو ذنبي انا تو ولدي شنو معناها انا بالنسبه لي انا شنو نعمل؟ ما حاجه معناتها حاجه بوجه ولدي حقه يعطوه بالقانون. في دوله نعيشوا ماناش في غابه.
امنيتي انا ولدي انا نطالب بحق ادم ما يضيعش، ونطالب اللي ولدي يرجع وجهه كما كان. نطالب الكوليج، نطالب اولياء التلامذه المسؤولين على اللي صار لولدي، نطالب بالكوليج. انتم وين في هذا؟ اليوم هاو نهار 4 قداش عنده ادم اللي تضرب، قداش عنده من اللي خرج من السبيطار الكوليج؟ حتى واحد ما هز تليفون وقال لي ادم وينه، شنو احوال ادم؟ ادم لاباس؟ معناها انا نطالب من العباد الكل يرحم والديكم اللي تفاعلتوا مع ادم، ماكس بارتاج، خلي صوت ادم يوصل، خلي حق ادم يبان، يرحم والديكم. اي طبيب اي حد ينجم يعاوني في حكايه ولدي ولا حتى باستشاره، حتى يقول لي شنو نجم نعمل، حتى يوجهني، يرحم والديكم الناس الكل. كيما شنو التو نمشوا بين المراكز، مشيت 3 مراكز، هذا المنار كل واحد يبعث لي الواحد. المندوبيه اليوم عيطت لي، مندوبة الطفولة مش المندوب يرحم والديه، مشيت له معناتها قال لي راني انت ومشيت وعملت ودرا شنو. المندوبة اليوم عيطت لي قالت لي اسمع راهو عندهم على نجم حتى تكافحوني بها، قالت لي عندهم مرة اقل من 13 سنة ما عندهم ما تعملوا لهم. ايما انا قلت لهم انا راهو بطبيعتي وليدات صغار عباره ولادي، شكون المسؤول؟ نحمل المسؤوليه للمسؤول المدير للمدرسه للمتفقدين للرقابه، ما نعرفش شكون المسؤول، هو اللي يتحمل مسؤوليته. هذا هو التو اليوم نعد نخلص من جيبي معناتها لا مسؤول قانوني نتاع كلمني ما نمشي. علاش تخلص من جيبك؟ خلص هو سوري هو انا خلصت كل شيء من جيبي، معطوني حتى مشيت لهم وليت انا نجري في جرتهم، مشيت لهم عطوني ورقه نتاع سيرونس ما فهمونيش، اما دي اللي هما مبدلين فيها الاقوال تو نجيبها لك، مبدلين فيها الاقوال اللي ولدي فك الليله الحاده وضرب روحه على وجه الخطا. قلت لهم انا راني ما عادش نرجع لهم، حتى تليفون مسؤول عندكم، مسؤول قانوني في الليسي، واحد مسؤول، مش نحكي مع القائمه العامه وحده، مع المديره، مع استاذ، ما عرفتش شكون المسؤول. حتى شوفير يهز في التلامذه قال لك انا الممثل القانوني نتاعهم، طلع شوفير. الناس معناتها كل واحد ايش يحكي، هذا نحكي لك فيه راهو كل صدق، وجيبهم بالواحد ونقول له شنو حكي بالواحد، مانيش نحكي في الواحد من مندوب من الواحد. مشيت للمركز، مشيت خذيت ما عنده تسخير، بعثوني من ناش كولونيا المركز بالفيدير المنار يبغى يعاود يرجع لي، كل واحد يقول لي مش تبعنا احنا. تو الشكايه ما تقدمت من انا ليه في ولدي تو اول حاجه، مش نتولى من ولدي ابجلني من الشكايات ومن بعد كل حاجه يجي بطبيعته. شنو نعمل انا تو؟ شكون يتحمل المسؤوليه اليوم؟ انا نحمل المسؤوليه للكوليج اللي هو ناقص في الرقابه نتاعو والسيرفايونس نتاعو، خاطر هو الاولاني اللي يتحمل المسؤوليه، ونحمل المسؤوليه للي بارون نتاع اللي ضربوا ولدي. انا ولدي شنو باش يرجع له توا وجهه هكاك؟ انت كأم ترى ولدك هكاك بعثته يقرا 8 نتاع الصباح يروح لك هكاك ب 25 غرزه، معقوله معناها هكايا؟ شكون الام اللي تستحمل هكايا؟ راني تشويت، راني مصدمه، لا عارفه نبكي، راني كل يوم قسما بالله كل يوم نقول راني انا في كشمار، مانيش مصدقه، خاطر ولدي ليهم تاع مشاكل، ولدي عاقل، ولدي متربي، استاذ بروفة الفرنسي تبكي عليه بدموع، بروفة العربيه تقول لي راهو ادم عاقل ما عندوش علاش؟ انا شنو باش نعمل تو؟ نمشيو للمندوبيه تقول لي هما صغار، انت ما عندك ما تعملي، ما عندنا ما نعملوا لهم، هما صغار، شنو باش نعمل؟ وجه ولدك، وجه ولدي مش صغير زاد، هو ماهوش طفل كيفهم. انا شنو باش انا طالبه من العباد، من اللي تفاعلوا معايا، من اللي ساندوني في هذايا ماكس بارتاج، ونحب ولدي وجهه يرجع كما كان، يرحم والديكم. اي طبيب يعاوني بحاجه معلومه ولا حاجه، اي محامي، اي شكون ينجم يعاوني، خاطر راهو حق ادم باش يذيع.